الشعر باقي والمشاعر حية، يا قبلته في الصفحة المطوية، ونعودت ماني مقبل يمك لاني مقبل قبلة شرعية، واللي يقبل عكس ما شرع له يقصر عن الحسنة وياخذ سية. يلي تغطرس لا تزيد بغيك، تعامل مع الناس بالحنية، ترى الليالي تنقلب في لحظة وتضيع كل أحلامك الوردية. ما شفت ترى الليالي تنقلب في لحظة وتضيع كل أحلامك الوردية. ما شفت زين العابدين في تونس قامت عليها الثورة الشعبية، والأرض ضاقت والمواني ضاقت، وأكد على أول رحلة جوية، ثم اتصل في الجو من نقاله على معمر راعي القومية، يا معمر انفض شوشتك والحقني، ومت عندك لا تسوق الدية. وعيا معمر لا يزبن جاره، لأن الرعية ما تضم رعية. طار الفرنسا واعتذر ساركوزي، عود لوباما جاه عذر زيه، واعطى الاوامر كابتنه واحرفها، قال البيارق رفة سعودية. واعطى الاوامر كابتنه واحرفها، قال البيارق رفة سعودية. ازبن على اللي يدخلون الجاني، نطاح تلقاله نهار الهية، واجرى اتصاله بالملك عبد الله، واثرى الملك في رحلة علاجية، لكن ابو متعب وهو في المغرب يقدر يدير الكرة الأرضية. لكن ابو متعب وهو في المغرب يقدر يدير الكرة الأرضية. قال ابشر بعزك ونخ نوره، والسيف تحمي ضربته راعيه. ازبن على سلطان وازبن نايف، واعطى الاوامر كلها فورية، وعوض عن غياب المليك اخوانه، ثم اوعزوا للسلطة المعنية، وامساب جده والهبوب تهبه على الشحم والدله البرية. وامساب جده والهبوب تهبه على الشحم والدله البرية. وانتقلت العدوى لحسني مبارك، وقامت عليها الثورة المصرية، والناس قامت تزدحم في الشارع بمظاهرات كلها سلمية، والشعب كله قال يسقط حسني، لكن حسني مستمر بغيه، نفذ سياساته ودمر شعبه بالبلطجة والشرطة السرية. ونهاية الموضوع طار الكرسي، والشعب حقق منية الحرية، والشيء هذا يثر من حوله، لأنه يسبب نقلة النوعية، لأن الشعوب إن فكرت في الثورة ما عاد تنفع معهم القمعية. قامت حكومات العروبة ترجف، كل بدا يهتز به كرسيه، ومركب بانت في ابو تفليقه، لأن الجزائر دولة ثورية. ومركب بانت في ابو تفليقه، لأن الجزائر دولة ثورية، ويمكن الياثارة تطير راسه ويروح فول طلقة نارية. وراع اليمن ما سرت إشعاراته يوم احتزم بالسيف والجنبية، الشعب ضده والعساكر ضده، ويقول يا جني ويا جنية، وارسل سفيره للرياض بحينة، ويقول خطة دعم لوجستية، والظاهر انه حاجز الشقة شقة على الهفمون في الشرقية. ومعمر الليبي على بنغازي ما سرته قواتها الحربية، جاهم معمر بس راح مدمر، يسحب جيوش الذل روحه جاية، صج العرب بالصوت زنقه زنقه والى الامام، وثورة الليبية. ونهايته فالمشنقه بيعلق ولا يموت بسكتة قلبية، لأن الرصاصة فيه نستكثرها، واغلى منه في القيمة السوقية. باخذ شوي وبرجع الموضوعي. بعد ما عد النشرة الجوية، الناس ماتت بالغرق في جدة والسبة من البنية التحتية. باخذ شوي وبرجع الموضوعي. بعد ما عد النشرة الجوية. الناس ماتت بالغرق في جدة والسبة من البنية التحتية، ومين جدة قال ما لي دعوة، والمشكلة من هيئة المالية. يا راعي المعنى مدامك شاعر نبيك تكتب في العرب مرثية، وما دمت رسام ومسكت الريشة نبيك ترسم لوحة الفنية فيها تجسد واقع اللي ماتوا وجثثهم فالأرصفة مرمية، ثم حطها في المعرض وبروزها واوعدك تاخذ جائزة دولية. جتك المعاني واضحة واعذرني لاني اعاني مشكلة نفسية، مشكلتي اني منصدم في الواقع واجهل فروق الشعب والشعبية، ومشكلتي اني ما عرفت اجامل وتظهر علي النزعة الدينية. اكتب قصيدة في الغزل والقاها عقب انتهي منهجة السياسية. وان كان تبغالك مثال اسمعني، غنيت في المزيونة الحورية يما العيون الناعسة روفيبي لا تبلجين النور فالعتمية، كشحة جبينك مثل كشحة ساهر اللي خذالي صورته شخصية. وإن كان تبغالك مثال اسمعني، غنيت في المزيونة الحورية يما العيون الناعسة رفيبي لا تبلجين النور فالعتمية، كشحة جبينك مثل كشحة ساهر اللي خذالي صورة شخصية، وانا بوسط خريص وسط الزحمة وامشي 100 والناس تمشي 100، واللي يزيد برقم ياخذ صورة ويراجع اقرب دائرة بنكية، واما يصير مسالم ويسدد ولا يسدد غصب بالجبرية. صارت جباية مال عيني عينك ما فيه لا رحمة ولا ماوية. يا مفتي الدولة نبيك بفتوى اصدع بقول الحق وانشر ضيه، من ياكلون اموالنا بالباطل وش حكمهم في النظرة الشرعية؟ هذه مطالبنا وهذا حنا نصدح بها في الصبح والظهرية، تصل ملكنا كل ما قلناها لمظاهرات ولاذي ولاذية، ودام الملك للشعب فاتح بابه وشهوله الفتنة يا شينا النية. ثورة حنين الثورة المدعومة بمخابرات الذل الإيرانية، ما حد انتمعها الا عميل وخاين وضعيف نفسه مستهان وعيه. ثورة حنين الثورة المدعومة بمخابرات الذل الإيرانية، ما حد انتبعها الا عميل وخاين وضعيف نفس ومستهان وعية. لكن قل إيران يا تابعها إنا على العدوان نار حية، وإن السعودية أبية حرة ورجالها لحدودها ثورية، وجيش السعودية اللي من جحفل يا طاب رجله فوق راس الحية. قل الخميني ثورتك صدرها على ديار الجهل الافريقية، ولا السعودية تعجزي دينك ما انت بكفو يا النذل الندية. جربتنا بجنود بدر الحوثي وسلحتهم بأسلحتك المخفية، وجوهم صقور الجو غارة غارة، وجوهم جنود الجيش والبحرية وراحوا طقق يالله لا تبلانا راح عاد دور خمة الحوثية. وجربتنا فاللؤلؤة يا الخاين قصدك تسبب فتنة أهلية، وشعب الخليج الحر ما يتفرق، وأكبر دليل وغاية المارية درع الجزيرة جاك صف واحد صارت جيوش الست بحرينية، ثم داس خشمك فالثرى بقدامه وشلون ذقت التربة الرملية. هذه نهاية كل من عادانا نتيجة محسومة حتمية، واحسب حسابك يا حسن نصر الله لا تجمع الشيعة على السنية، ترى القيامة قايمة في درعا وبشار ما يقدر على الشامية. احسب حسابك يا حسن نصر الله لا تجمع الشيعة على السنية، ترى القيامة قايمة في درعا وبشار ما يقدر على الشامية. بكرة بيفتح بابها بالقوة وتبى تطيح أسوارك الوهمية، وباب الشرف ما هو باب الحارة بينفتح في ثورة فعلية، وبيزحفون بجيشهم لديارك وأرض الجنوب تعود لبنانية. يا حادي الثورات غن بثورة، ثورة عرب ما هي بصهيونية. يا شعب تونس، يا مصر، يا المغرب، يا ليبيا، لبنان، يا سوريا، يا مقسم السودان، يا جيبوتي، يا أهل اليمن في ديارنا الأصلية، يا أهل الجزائر، يا العراق الباقي، يا موريتانيا، يا الشعوب الحية، يا دولة الصومال، يا أهل الأردن جزر القمر، يا الشمعة المطفية، يا أهل الخليج بدون ذكر سامي، يا شعوبنا، يا العزة المنسية. متى يكون الشعب شعب واحد؟ ومتى تقوم الثورة الكلية ونردد إسرائيل تسقط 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 حدود الدولة العبرية وندخل حدود القدس ونحررها، وكذا تتم السنة الكونية.